कारी सईद अहमद साहब के साथ आज हम कुरान लर्निंग में सूरह बकरा की आयत नंबर 25 और 26 तलफ़ुज़ के साथ किरत में सुनने का शर्फ पाएंगे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वबश्शिरिल लज़ीना आमनू वअमिलुस सालिहाति अन्ना लहुम وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون माशाअल्लाह। قالوا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها अल्लाह। ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون माशाअल्लाह। إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق
من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين صدق الله العظيم جزاك الله